السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، أهلا وسهلا بكم مجددا في فيديو جديد وفي يوم جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. إذا كنت انت أول مرة كتشوف الفيديو فلا تنسى تشترك معنا في القناة وتضغط على الزر الأحمر أسفل الفيديو باش تولي عضو معنا إن شاء الله في القناة ويبقى يوصلك ديما الجديد والجديد مفيد إن شاء الله، وتدعمنا حتى حنا باش نبقاو نزيدو ننشرو الفيديوهات المفيدة للجميع. اذا الفيديو كما كتشوفوا معايا على الصوره غنحاولوا جميعا ان شاء الله نركبوا هذا المرحاض اللي كيبان لكم على الصوره. اول حاجه كنقوم بها يعني من بعد ما كتكون جا وجدنا البلاصه ديالو، من بعد ما دز ليها الزليج كنظفوا. بالنسبه لهاد السكاريكو فين غادي نبرونشيو ليها المرحاض ديالنا كنظفوها مزيان. وبالنسبه لهاد يعني هاد الفيسي هذا كاينين بزاف ديال الانواع، بالخصوص هنا في ايطاليا كاين واحد النوع اللي كيلصق في الارض وكاين النوع الاخر اللي كيجينا معلق. بالنسبه لهذه غنلصقوها في الارض، ولكن يعني ما كتجيناش مكسر، يعني ما غاديش تجينا لاصقه للحيط، غادي تجينا خارجه للحيط، لان الريزيفوار ديالها اللي غادي هذاك اللي كيكب الماء الريزيفوار ديالها كتلصق هنا، كتلصق في الحيط، وانما كتكون خارجه، يعني ما كتلصق ليناش في الفاطر هذاك في الكلاس لتحت، وانما كتلصق في الحيط. وعنده واحد التوبو ديالها كتجينا هاربه من الحيط تقريبا واحد 7 ديال السنتيم على حسب السكاركو ديالها. اذا هي هذه اللي الريزيفوار اللي هضرت لكم عليها، اللي هي كتجي لاصقه لنا في الحيط وكتجي خارجه، ما يعني ما كتجيش مكسره في وسط الحيط. ولا رجعتوا للقناه كاين فيديوهات اخرين على يعني على المرحاضات وحدين اخرين والطريقه ديال التركيب ديالهم مختلفين. اذا هذا كاين فيديو مختلف كما كتشوفوا معايا. هذا الريزيفوار هذه كتجيها بارتي، يعني كتركب في طلق لنا في الحيط، وكنهبطوا ليها التوب ديالها وكنبروشوها في الكلاس من تحت. اذا بعد ما خدينا العبار ديال التوبو ديال السكاريكو ديالنا ديال الفيسي اللي قلنا لكم، دابا ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا هاد الريزيفوار هادي ونمونطيوها حتى هي ونشدوا العبار ديالها. واحد التوبو كيكون عندها يعني كيلتيه هو الا كان طويل، ما كنحاولوا اننا نقصوا منه. اذا كنجبدوا كاع لي زاكسيسوار اللي كاينه داخل، كتجي هي مكاشيه بلي زاكسيسوار ديالها كومبليطا. بالنسبه حتى الفلوتور تا هو كيجي راكب، وبالنسبه الفلتر ديالها كلشي كيجي فيها جا مونطي. اذا كتجي تقريبا بحال هذا الشكل هذا كتمونطنا، كتكون فيها واحد الفيسات، وكنحاولوا نديروها ديما ميزان باش الماء ما يبقاناش يمشي لينا بديكاري شويه. هذا هو التوبو اللي كيلصق لينا في الريزيفوار وكيهبط خصو يدخل لينا حتى هو في الكلاس. اذا كما شفتوا معايا بعد ما خديت العبار جا انه طويل كنوليو نقطعو منه، يعني من بعد ما خدينا الميزوره كنقطعو. فهنا خصك ديما تكون دير اتونسيون، لان كاين واحد الجهه اللي كركب فيها الكواردسيوني اللي هو الجوان كيركب ديريكت في الفوق، وبالنسبه لتحت يعني لما قطعتي من الجهه الاخرى راه ما غيرديش يركب لك هاد الجوان، لهذا خصك ترد البال. الا كما شفتوا معايا العمليه جات سهله وبسيطه للغايه. من بعد كنديروا الريدكسيون ديالها وكنزيرها غير كتركب ليها بيلطاج، والجهه الاخرى اللي فيها الجوان كندير لها واحد الكلام وكتدخل لينا في الكلاس من التحت. اذا هذه هي العمليه، كيجي تقريبا بحال هذا الشكل هذا، وعنده واحد الفيسات واحد الصطافه ديالو حتى هي كنركبوها في الحيط. من بعد ما سالينا من العبارات ديال الكلاس والريزيفوار ديالو كما قلت لكم، كندوزو دابا يعني لانطريطه ديال الماء ديالو من غيدخل لينا الماء. هنا كنحاولوا نركبوا واحد الروبيني ايكير اللي غادي يعطينا الماء، يدوز لينا الماء يعني الفاتر. كنحاولوا نحيدوا هاد الطابو هذا، يعني هاد البوشون هذا كنوليو نحيدوه، وكناخدو الروبيني ايكير ديالنا اللي هو ديما كيكون من واحد وجوج، يعني من اندومي على طريو طابي، يعني واحد على جوج، 3/8. هنا كنحاول ندير الطيفلون، وكنحتاج ديما ما كنديروش داك الطيفلون العريض اللي كيديروه عامه. ناخذ الطيفلون اللي يكون من نوعيه جيده، بحال هذا النوع هذا كما كتشوفوا معايا، هذا هو اللي كيصلح لينا الروبينيت. وما كنحاولوا نتجنبوا ما نخدموش الفيلاص. اذا كما شفتوا معايا من بعد ما درت الطيفلون كنحاول نزير روبينيكر. هنا كنحاول نخدم دائما واحد بانس، يعني بانس كيدور شويه، ومن بعد كندير واحد كلامونيط باش ما نحاول ما نجرحش التوبو، يبقى نحافظ على شويه، يبقى نقي على حسب الروبينيكر. هنا في التزيير كنحاول نزير وما نفاصلش بزاف، يعني ملي نحس به قصاح بقى كيدور ليا شويه صعيب، يعني نحبس ما نزيدش نزير، نفرسي على روبيني مزيان. اذا دابا بوست بقى ليا غير نركب الفليكسيبل ونمونطي ونمونطي الفاتر ديالي. اذا دابا غندوزو للمرحله الثانيه، اللي هي اننا غادي نحفروا الفيسات ديال الكلاس اللي غادي نفيكسيوها في الارض. كما شفتوا معايا كيجيو دائما واحد جوج ديال الفيكساسيون ديالو كيكونوا غالبا ديال 8، كنحاولوا نحفروا لهم.
هنا كما شفتوا معايا يعني كتكون صعوبه من هذا الزليج هذا، ماشي بحال ديال المغرب. الزليج هنا كاين شويه الزليج قاصح يعني صعيب باش تقب. غالبا ديما كنوصي واحد يعني تاخذ واحد الميش كيكون خاص بالتقاب ديال الزليج، من بعد كدير شويه ديال الماء حداك، كتبقى تبرد الماء انا كيسخون دغيا كيمشي ليه الراس. هنا كتبقى دير شويه ديال الماء وكتحاول تقب شويه بشويه. علاش؟ باش ما تفرصيش على الزليج، لان الا درت الكمبريسور كبير ديال عندي دابا طرابانو كبيره، الا درتي واحد طرابانو كبيره وتقوس بها كون اكيد انك غادي تشقق وغتهرس الزليج. لهذا باش تحافظ على السلعه ديال الناس كدير واحد الميش اللي هي صغيره وكتحاول تقب بها باش الخدمه تطلع نقيه. كتحاول تمشي معاه شويه بشويه حتى تقب، ومن بعد كدير الشوفيه ديالك ودير الفيسات وكتزير كتمونطي الكلاس. اذا كما شفتوا معايا من بعد فاش درت قبات انا درت الشوفيه ديالي ديال 8 وكنديروا الفيسات. كنحاول ندير واحد الفيتشه ديالهم كيكونوا حتى هما فيهم باش كيحافظوا لي على الكرو ما يدخليش في الباطر لداخل. وكناخذ الساروت يعني كناخذ واحد السوير ديال 10 وكنحاول نزير به. هنا غالبا كنخدم منوال يعني كتزير غير بيديك حتى تحس بها تزيرات مزيان. ملي نزير واحد الجهه عاوتاني ندور الجهه الاخرى حتى هي نزيرها مزيان. انا كما شفتوا معايا كنحاول نميل شويه الكلاس ديالي، لان كاينين واحد الانواع ديال واحد الكلاسات اللي كيجيو كيكونوا داك التقاب ديالهم يعني ماشي دريتين، يعني ماشي مقادين هابطين جايين، كيكونوا ديما عوج. كنحاولوا ندير واحد شويه عوج، كنحاول نزير ونحاول ديما نمشي معاه يعني شويه بشويه حتى يتزير ليا. الا انا فرزت على بزاف راه يقدر يطرطق ليا. ومن بعد كنحاول نركب هذا، كنحاول نركب الريزيفوار ديالو حتى هو اللي قلت لكم راه كاينه واحد الصفه اللي ركبتها. ومن بعد كنحط فيها الباطا ديالي حتى يركب بالفيسات. ومن بعد كنزير لتحت لي راكور ديالو كيكون عندي بالفيلطاج. انا كنزير غير بيدي، مكنستعملش كاع السوايع كنزير لان كاين الجوان. المرحله اللي بقات لي دابا غادي نركب واحد فليكسيبل اللي هو اللي ركبنا روبينيكات ديالو، غنركبو فليكسيبل ديالو يدوز لينا الماء الريزيفوار. ومن بعد كنركبو يعني الكاش الغلقه ديال الريزيفوار حتى هي كنركبوها بالطريقه هذه. يعني غير كتجي وكتحط كتكاشي لان الجال كيجي كلشي مونطي. صافي كنبرك عليها حتى كنحس بها بلي راه راكبه مزيان. من بعد غادي ندوز للمرحله ديال الركب ديال الغلاقه ديال الكلاس. هنا حتى كيجيو عندي واحد جوج ديال الفيكساسيون ديالها كيكونوا غالبا بحال الي، كنولي ندخلهم في ديك يعني في الغلاقه ديال الكلاس ديالي. وكنحط واحد جوج ديال ديك الفيكساسيون ديالها هما كنحطهم عندهم واحد الراكر. ومن بعد كنبريك باك كتركب ساهله. انا كما شفتوا معايا كاين واحد جوج دابا كنحاول ندورهم شويه. اذا هذه العمليه الاخرى كما كتشوفوا معايا على الصوره ركبنا الغلاقه ديالها. دابا غندوزو ان شاء الله العمليه باش اننا نتيستي واش ما كايناش شي بريزه. كنحاولوا نطلقوا الماء تعمر لينا الريزرفوار وكنطلقوا الماء وكنجربوا. اذا كما شفتوا معايا العمليه الاخرى هي هذه. دابا بقينا كنطلقوا الماء كما تشوفوا معايا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وما ننساش تخلي لنا كومونتير وشي تعليق يعني باش تساعدنا على نشر الجديد والمفيد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وشكرا لكم لكل من ترك تعليقا ومشاركة للفيديو.